فكان الإنسان مرائيا مسمعا أو معجبا بنفسه أو راغبا في الدنيا معرضا عن الآخرة أو لا يدرك طعما لا يذوق طعما لهذا الإيمان الذي له حلاوة. 3 من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان: من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، ومن أحب المرء لا يحبه إلا لله، ومن كره أن يعود في الكفر بعد إذ أنقذه الله منه كما يكره أن يلقى في النار. فلم يذق حلاوة الإيمان ولم يذق للإيمان طعما، حياته ضياع. حتى لو عاش عمر نوح وهو يصلي مع المصلين ويحضر إلى المساجد ويؤدي هذه القربات، ولكن ليس لها روح ولا معنى، فهو في الواقع من المعرضين المدبرين. والمعرضون المدبرون ما أكثرهم، فكثير من الذين يسيرون على وجه الأرض لا يدور أمر الآخرة في خلد أحد منهم، ولا يفكرون في الموعد العظيم بينهم وبين الله: يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية. ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا، قال فذوقوا العذاب ذلك يوم التغابن. هذا الموعد العظيم لا بد من الاستعداد له، وأن يتهيأ له الإنسان من الآن. فالذي لا يدور أمر الآخرة في خلده ولا يفكر في العرض على الله ولا الوقوف بين يديه، ولا يفكر في ساعة العرض ولا في تطاير السجلات ووضع الميزان بين يديه له كفتان ولسان، ولا يفكر أين هو يوم القيامة، هل يكون من الذين يذهب بهم إلى الجنة أو من الذين يذهب بهم إلى النار، يؤمر بهم إلى النار. لا يدري هل ينجو على الصراط، لا يفكر في نجاته على الصراط أو سقوطه عنه. لا يفكر في مكانه مع من يكون، هل يكون مع أبي جهل وأبي لهب وإبليس أو يكون مع محمد صلى الله عليه وسلم والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين. من جيرانه يوم القيامة؟ لا يفكر في هذا. هذا الإنسان ميت القلب، قلبه قد مات، فلا فائدة في حياة ظاهره. والذي لا يذوق طعما للقاء الله في الدنيا ولا يستشعر حاجته إليه ولا حرصه على هذه المواعيد التي فيها لقاء الله، فتطول عليه الصلاة ويرى فيها مشقة عظيمة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. ويقول هذا الإمام طال بنا الصلاة وهذا الإمام اتعبنا وهذا، أو لا يتحمل الإكثار من قراءة القرآن. هذا حي الظاهر ميت الباطن. وهذا القرآن هو الفحص الحقيقي الذي يدرك به الإنسان هل هو ميت أو حي. الذي يفتح الله أبوابه أمامه ولكنه يوليها ظهره ويدبر مع المدبرين. هذا لم يعرف الله، فالله جل جلاله هو الغني الحميد، وهو غني عن عباده جميعا وعن أعمالهم جميعا وعن الطاعات جميعا. وأنت فقير إليه يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد، إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. فإذا لم تعرفه أدبرت عنه حين يناديك ويفتح أبوابه أمامك. وترى أهل الله يتسابقون إلى القرب بين يديه، يتسابقون في التقرب من الله جل جلاله في هذه الحياة الدنيا القصيرة، وهذا الذي يعولون عليه في الآخرة ما قدموه الآن، لأنهم يعلمون أن ذلك اليوم العظيم قال الله فيه: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. وقال فيه: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. وقال فيه: يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه.
فمن عرف الله سبحانه وتعالى كان حريصا على مواعيد لقائه في الدنيا، فكان من الذين يعدهم الله عنده، فهم من أهل حضرة القدس، هم أهل الله وخاصته من خلقه. وقد قال عبد الحق الإشبيلي رحمه الله: الحمد لله الذي أذن لعباده بطاعته فخروا بين يديه متذللين ولوجهه معظمين، لم يغلق بينه وبينهم بابا ولا أسدل دونهم حجابا ولا خفض أودية ولا رفع شعابا. فأقبلوا على الله سبحانه وتعالى متنافسين في القرب، وهم يستشعرون التفاوت العظيم في يوم القيامة. هم درجات عند الله، وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. فكانوا من الذين يرغبون في الدرجات العلى من الجنة، ويرغبون في أن يكونوا من الفائزين يوم القيامة. فهؤلاء هم الذين صلحت قلوبهم فاستقامت جوارحهم تبعا لذلك، واستطاعوا أن يفطموا أنفسهم عما حرم الله عليهم، ثم بحثوا بعد الحرام عما يمكن أن يكون فيه مخاطر أو ما يؤدي إلى الوصول إلى الحرام من الشبهات والمكروهات، فاجتنبوا ذلك. فهؤلاء هم الذين صلحت قلوبهم. إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت سريرة الإنسان وباطنه فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. هذه السريرة، هذا الباطن، لا بد من إصلاحه. ولذلك جاء في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لم يزل الله داء إلا وأنزل له دواء فتداووا عباد الله. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله: فتداووا عباد